أقول إنه لا ينبغي التساهل في صلاة العيد، لا الفطر ولا الأضحى، لأن القول الراجح أن صلاة العيد فرض عين على الرجال، وأن من لم يصلي فهو آثم، فيجب على كل رجل أن يصلي صلاة العيد، عيد الفطر وعيد الأضحى، وكلاهما سواء. وعجبا من هذا الذي يتأخر عن صلاة العيد يوم النحر، وقد قال الله تعالى فصل لربك وانحر، فبدأ بالصلاة أولا ثم بالنحر ثانيا، وقال تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى صلاتنا هذه ونسك نسكنا فقد أصاب سنة المسلمين. فلا ينبغي للإنسان أن يدعه، بل لا يجوز للرجل القادر أن يدع صلاة العيد لا في الفطر ولا في الأضحى.